Président de la session. Je vais commencer par des derniers soucis qui ont été soulevés par la chère audience. C'est concernant tout ce qui est ces décharges, la vision globale des ministères. Je vous rappelle que ce programme national de gestion des déchets ménagers assimilés, il a été élaboré entre 2005 et 2007 entre le secrétariat d'État chargé du développement durable, le ministère de l'Intérieur et le ministère des Finances. J'aimerais bien vous rassurer que la situation actuelle de la gestion est maintes fois meilleure que la situation enregistrée dans les années 80-90. Donc, soyons optimistes. La situation n'est pas assez alarmante. الوضع اللي كان عليه تدريب النفايات في الثمانينات والتسعينات ماشي هو الوضع الحالي. إذا هاد لا ديشارج اللي كنشوفوا هي ماشي ديشارج، هذا مركز الضبط والتشميل، وهي الرؤية اللي كتمشي فيها الوزارة الداخلية ديال القطاع الوصي بشراكه وتعاون مع كتاب الدوله المكلفه بالتنميه المستدامه. اذا شنو الفرق؟ انا جاوبت على تساؤلات اللي طرحوا مؤخرا قبل ما نعطيكم بعض المعطيات والنتائج اللي وصلنا لها الان على مستوى هذا البرنامج الوطني لتثبيت النفايات المنزليه والمباني الشارعه. كان الوضع عندنا دي ديبوطوار تيسموا دي ديبوطوار. شنو؟ هي مراكز التخلص من النفايات، اماكن التخلص من النفايات، دي ديبوطوار. يعني ما كانت كيجي لو كاميون كان لو سوسي ديك سا لو سوسي بريمورديال سي دوغمونتي لو تو دو كوليكت. كانت الازبال ولا النفايات حاشاكم تتبقاو امام المنازل وسيرتان كارتي اللي ما فيهمش لاكسي لو كاميون كنحطوا لهم بلوتو الجماعه واحد لو غران كونتونور و لورسكيل est saturé الناس ils sont obligés ils mettent du feu والاضرار الصحيه كثيره. اذا كان هذا هو لو سوسي. إذا اللي بغيت نقول لكم بهادشي المغرب راه ماشي خنافره، راه لو ماروك en tant que pays émergent راه on a enregistré un retard en matière de gestion des déchets solides وحتى في الاسيستميك. إذا هاد جوج البرامج اللي هو البرنامج الوطني لتدوير النفايات المنزليه والمماثله والبرنامج الوطني للتطهير السائل جاو في سنة 2005-2007 وبدأ في ديالهم تقريبا في 2008. علاش؟ لتداول هاد الربا، هاد التدخير اللي حاصل لنا. إذا نتفائلوا وانا غنعطيكم معطيات على الفرق بيناتهم. هذاك الشيء كان قديم ما معروفش شحال كيدخل ديال لي ديشي، ما معروفش عندناش من تيب دو ديشي داخل. Par la suite, دزنا لي ديشارج كونترولي. سي كوا ديشارج كونترولي؟ سي اون ديشارج كي كلوتوري فيها سياج ديال الحديد ولا واحد الحائط ديال الاسمنت، كنديروا لها واحد الاساس، تنديروا لها واحد الكومباسكول، او موان تنحبسوا قبيله سمعت بين بعض الطيور تتحبس سيرتان شوز لي موديرن. الوضع قبل كانت عندنا الفرشه المائيه كلشي تيمشي لها، وهنا كنشكر الاساتذه الباحثين في الغياب ديالهم لانهم كيعطيونا واحد المعطيات اللي علميه وتقنيه حديثه وادابتي الكونتكست ماروكان. راه واخا نديرو اناليزي ليكسي ديال بلاد اخرى ماشي هو ليكسي ديالنا. دونك عطاونا واحد التقنيات اللي نقدروا نتمنوها ولي فيغ فالوار هاد لي انفورماسيون كي سون بور ريغور اكاديميك انفورماسيونيل اي دو ريسيرش سيانتيفيك. لا سوليسيون لا بلوز ابروبريي لينا حنا بور لو مومون لو ليكسيليا حبسناه. كان كيمشي الفرشه المائيه وراك شفتوا انا ما حضرتش كنستسمح منكم لانه ما تكرفستوش ليا انا اللي تعطلت شويه بان شي غير مع السيده الوزيره قبل ما تشترك الله يديم على خير. دونك غادي ندخل لكم الارض. انا غير بغيت نعطيكم واحد الصوره بان الوضع غادي يكون احسن، يعني نكونوا متفائلين. وهاد في جهه من الخنافره غنعطيكم شنو هي لا سيتوياسيون، يعني ليطا دو ميزون اور ديال لو بروغرام فين وصلنا، وغادي نعطيكم ديال اقليم خنافره. وكنقول لكم بان اقليم خنافره راه دابا تقريبا تينافس اقليم بني ملال اللي هو العاصمه ديال الجهه في هادشي ديال تدبير النفايات. يعني راه في جوج هاد الاقاليم يسون اميرجون بارابور لي تخوا اوتر بروفانس. اذا اسمحوا لي ندخل في الارض. السيد رئيس جمعيه مدرسي علوم الحياه والارض بالمغرب فراء خنيفره، السيدات والساده ممثلو المصالح الخارجيه، السيدات والساده ممثلو المجتمع المدني، السيدات والساده ممثلو وسائل الاعلام، ايها الحضور الكريم، يطيب لي اليوم او قبل ان نتقدم البعض اود ان اجدد الشكر الذي قدمته الوزاره السيده الوزيره هذا الصباح. اجدد لكم الشكر بمناسبه
تنظيم التظاهرة البيئية أو الدورة النسخة السادسة من الأيام البيئية، مشكورين عليها على الدعوة. وكنبلغ لكم الشكر ديال السيد الوزير مجددا، وإن باب المديرية الجهوية للبيئة وكتاب الدولة مفتوح في وجه العموم من أجل مدكم جميع المعلومات والتحولات والرؤية الاستراتيجية التي نصدرها على المستوى الوطني. إذن أيها الحضور الكريم، بالنسبة للوضعية الراهنة لقطاع النفايات، قطاع النفايات عندنا بدا بالقانون 28/00، هو القانون المؤطر النفايات في المغرب. إذا هو القانون 28/00 المتعلق بتدوين النفايات الصلبة المنزلية والمماثلة لها. من بعد جا القانون 23/12 اللي كيعدل هذا القانون. هادو جوج اللي كاينين، وما تبقى فهما كيف كتعرفوا أي قانون خصو مرسوم تطبيقي أو قرار تنظيمي من أجل تفعيله. وهناك عدة مراسيم وقرارات خصوصا بالذكر مرسوم متعلق بتصنيف النفايات وتحديد لائحة النفايات الخطيرة. وفي هذا الاتجاه الوزارة بدات بجهود كبير، وراه في السيت ويب ديالنا ديال الوزارة www.environnement.gouv.ma غتلقاو عندنا واحد كتيب كنكلاسيو فيه شنو هما النفايات الخطيرة واللي ماشي خطيرة، كل وحدة بلا كوديفيكاسيون ديالها دابري المعايير الدولية. كاين مرسوم ديال تدبير النفايات الطبية والصيدلية. هاد النفايات الطبية والصيدلية راه باش تعرفوا المطارح راه كاين واحد 3 ديال الأنواع. كاين الصنف الأول كلاس 1 كلاس 2 كلاس 3. كلاس 1 بحال هادشي اللي شفنا درنا ليه الزيارة الميدانية البارح واليوم، هو ديال النفايات المنزلية والمماثلة. كاين كلاس 2 ديال النفايات الطبية والصيدلية والفلاحية غير الخطيرة والهامدة والنهائية. هادو خصهم يديشارج دو كلاس 2. من بعد غنقول لكم شنو هما لي بريالاب بوغ ابوتير. وكاين لي ديشارج كلاس 3 اللي ريزيرفي لي ديشي بور اي دور دونجور. بالنسبة للمغرب كي بدات في لو موا انترودكتيف مازال ما عندناش هادشي في المغرب. عندنا دابا حنا والله كنستافدوا الوسيله ديال الانجاز. هاد المراكز التنظيميه اللي كتخص لي ديشارج كلاس 2. اذا كلاس 2 نفايات غير الخطيره والخطيره راه مازال حتى شي اقليم حتى شي جماعه ترابيه، لان كاين لي بريرات خاص واحد الدراسه طبيه اللي غنوريو لكم من بعد، مازال حتى شي. وبالنسبه للجهه ديالنا في هذا الاطار ديال الصنف الثاني، يعني النفايات الطبيه والصيدليه الغير الخطيره، راه كان الوزاره دعمات مجلس الجهه واحد الغلاف مالي يقدر 1.5 مليون ديال الدرهم لإعداد المخطط المديري المتعلق بتدبير هذه النفايات غير الخطيرة. هذا راه مؤخرا اشتغل مع مجلس الجهه باش يدرج لنا هذا الملحق ديال الاتفاقيه في الدوره القادمه ديالو ان شاء الله ديال 2 يوليوز من اجل المصادقه عليه، وغنعطيو انطلاقه وغنكونوا من الجهات الاولى في المغرب كما كنقول لكم، يعني كنا في نظام الجهات الاولى اللي غادا دير اعطاء انطلاقه ديال اعداد هذا المخطط. اذا كاين عده قوانين، من هذه القوانين كاين 2 قوانين وكاين عده مراسيم وعده قرارات. هادشي بالنسبه للنفايات. اما القوانين البيئيه خصنا اطار اخر باش نعاود لكم كاع القوانين راه بداو في 1095 لو الى ايتي ريفو سي لا 3615. القوانين اللي تعدات من البيئه هي لا 1103 لا 12 لا 1303، يعني لا 1103 سي متعلقه بالهواء بلوتو لا بروتيكسيون اي لا ميز اون فالور دونفيرونمون استصلاح البيئه. 1203 دراسه تاثير على البيئه. لا 1303 سي ريلاتيف علير. في 2006 جاتنا لا لوا 28/00 ريلاتيف على جيستيون دي ديشي هي الموضوع ديالنا اليوم. ابري غادي يجينا اون 2014 اذا تفكرتوا مزيان كان عندنا واحد القانون اطار 99/12 مثلا ميثاق وطني للبيئه والتنميه المستدامه اللي دار سيدنا اياد الله ونصاره. واخر قانون استضاف كان في اواخر سنه 2015 هو القانون 81/12 متعلق بالساحل. ما عرفناش هنا واش هeureusement ولا malheureusement ما عندناش لي دورال باسكو سي افي لو ليتورال يوغي دوطخ انجو انفيرونمونتو كي فون سورفير. دونك هذا الاطار القانوني بصفه عامه ديال النفايات. شنو الهدف ديال البرنامج؟ هو الرفع من نسبه جمع النفايات الى مستوى 90% في افق سنه 2022. انجاز مراكز لطم وتسمين النفايات هما لي سونتر دونفيكسيون اي دو فالوريزاسيون دي ديشي مناجير سيميلي pour les centres urbains. هذا البروغرام راه نديرو لي سونتر urbains يعني لي في اي لي سونتر ايمرجون. ومؤخرا ولينا تناخذوا حتى الجماعات الترابيه اللي تتكون ما عندهاش الصبغه
الحضريه او مركز حضاري ممكن ندمجوها في المركز باش تستافد باش نحيدو كاع لي بوان نوار. كاين اعاده تاهيل المطارح غير المراقبه اللي كانت عشوائيه يعني 100% بحلول سنه 2022. تعميم المخططات المديريه هذا هو الخطير في الامر، لان هذه الزياره اللي كنا دايرينها اليوم راه ما نطموش بان هذا الشيء راه كيجي كيف قلت البارح في الزياره كيجي منها شي وضوح، راه كاين دي بريالات، راه كاين واحد الدوله كيعطي سينو باش نوصلوا لهذا الحاله اللي وصلنا لها. هذا زعما هذا السير اللي كنشوف كاين واحد الدراسه ديال المخطط المديري واللي فيها كونسنسوس مع جميع الفرق كتلونسي هذا العماله او الاقليم ديال الاقليم المالي مع جميع الشركاء، والموازي النظر اللي كتكون الدائره ديال الشركاء جد متسعه، يعني فيها مصالح خارجيه، فيها مجتمع مدني، فيها منتخبات، فيها مؤسسات علميه وجامعات، يعني غير باش يتفقوا على هذه الدراسه لكم واسع النظر باش تخيلوا شحال ديال الوقت في هذا الشيء. خصهم يديروا عاوتاني الموقع لو سيت كي ان بروبليم. دابا النفايات ونكونوا واضحين حنا مغاربه وانا مسؤول وكنهضر كمواطن مغربي. دابا بالنسبه لنا حنا دابا هنا في القاع بغينا حنا دابا حنا سيبوزون لي دي زابيتون دان كارتي اكس et on veut mettre en place une décharge d'une station d'épuration. كلنا غنقولوا داكور، كلنا غنقولوا مش كل واحد فينا غيقول لك اودي الله يجازيك بعد لي غير من حدايا انا غادي نتفكر. اذا هذه المشاريع راه صعيب فين تنجح، علاش؟ الوعاء العقاري صعيب ولا بوبولاسيون لوكال تقول لك اودي علاش غديروا هنايا؟ ديروه في بلاصه اخرى، علاش هاد المطرح هادي؟ دونك اللي بغيت نقول لكم راه كانت واحد المجهودات جباره اللي قاموا بها الاخوان قبل باش نوصلوا لهذا العمل هذا ومشكورين عليها. نقطة أخرى من بين الأهداف هو إضفاء الطابع المهني على تدبير هذا القطاع بالحواضر وذلك من خلال تدبير المفروض يعني لا جيستيون ديليغي. هذا هو parmi les critères d'éligibilité pour avoir la subvention dans le cadre du PNTM اللي كيعطيوها هاد لي دون هبات تنظيم وزارة الداخلية ووزارة البيئة. تطوير عملية فرز وتدوير وتسميم النفايات بإنجاز مسائل نموذجية باغي نرفعوا التدوير الريسيكلاج à 20% et à 30% à l'horizon 2022. تخصيص وتكوين الفاعلين هادو كلهم أهداف. بالنسبة للتنفيذ كتسهر عليه لجنة وطنية، ما كايناش لجنة جهوية كتسهر على التنفيذ ديال هادشي. الجهات أنا غنوريكم المستويات ديال الجهات شنو تدير والإقليم شنو تدير. مي التخطيط الاستراتيجي يعني باش نقولوا جميع الاقاليم تتحاول تصور المخطط المديري وتدير لو شوا دو سيت وتتاخذ لا ديسيزيون داكسيبتابيلتي انفيرونمونتال وتدير لو جروبمون كومون لان تا هو الكريتير ديال الجيبيليتي وتتراسل وزاره الماليه باش الحصول على الدعم. كاينه لجنه مركزيه كيسميوها وحده تسيير البرنامج فيها وزاره الداخليه، الاقتصاد والماليه، كتاب الدوله المكلف بالبيئه، وزاره الشؤون العامه والحكمه، الفون ديكيبمون كومونال وصندوق التجهيز الجماعي. ومني كيتصادقوا على شي مشروع على حسب لي بريوريتي كتسنى اتفاقيات مع المسؤولين عن المستوى الترابي لاجل انجاز مركز وتسويق. بالنسبه لشروط الاستفاده هذا هو العمل القبلي اللي دار باش نعيش. انتهاء الدراسات الخاصه بالمخطط المديري لتطوير الكفايات المنزليه والممثله فيها 5 ميسيون. توفير وتصفيه الوعاء العقاري للموقع. توفر على دراسة تأثير بيئي المشروع من أجل الحصول على قرار موافقة بيئية. ليتود دو فيزابيليتي دراسة الجدوى، اعتماد كلفة معقولة وتوفير باقي الاعتمادات من طرف الشركاء يعني الجماعات المالية. حنا اش نعرفوا راه الجماعات متفاوتة كي قلت البارح في الزيارة، كاين جماعة اللي ريسورس على قد الحال هادشي معروف، كاين الجماعة اللي عندها لي ريسورس مويان، كاين اللي تبارك الله غير في دي ريسيت plus que l'option du ministère de l'Intérieur. في هذا الإطار كان مهم خلق مجموعة الجماعات يعني اللي ما عندهاش تتعاون على اللي عندها وهكذا وتيتعاونوا كلهم على نفس المشكل يعني تتعاونوا. كاين توفر على خطة عمل محلية يعني بلان داكسيون ادابتي لا ريجيون اللي كيخرج في بلان ديريكتور. وسكي favoriser c'est l'intercommunalité يعني هو لو جروبمون كومون يعني بزاف الجماعات يستافدوا ما غنديروش خنيفره ونقولوا لا بنت خنيفره لا تستافد. خنيفره دابا راه كاين مجموعه الجماعات اللي كتجيب النفايات ديالها هنا. كيف تشوف الصباح كاين واحد المشكل بروح ديال مريض عندهم مشكل ديال
ديال النقل. نورمالمون هو مركز تحويل النفايات. شنو هو المركز ديال التحويل؟ دابا شنو كيدار؟ كان عندنا داكشي عشوائي مثلا، عندنا مريض، عندنا جلوس، عندنا خنيفره، عندنا قباب. شنو تدار في اطار هذا البرنامج؟ بعد الدراسات تنقوموا باستصلاح، كنجمعوا دوك النفايات مثلا الا خدينا مريض كنجمعوها في واحد الكازي، تنديروا نوطاسيون ديالو، تنحطيو في الاتربه، كنديروا ممبران سيمي بيرميابل باش كي قلنا البارح في الزياره تيدخل شويه من لا فيرمونطاسيون وما نسدوش 100% باش يكون ديغازاج، يخرج الغاز ما تكونش عندنا نيران وما يكونش شويه اكسبلوزيون ولا شي حاجه من القبيل، وكتسد وكيولي مركز ديال التحويل افيك اون فريكونس بيان ديتيرميني. الا كاين نفايات ماشي بزاف تنديرهم في جورني، خص كان يمشي يجي السيفي، كان قليل راه كيتفقوا على حساب باش نقربوا في مجموعه الجماعات واش في يومين ولا ايام. المشكل اللي كاين دابا نطروح هنا عندكم ونيفو هو ديال المريض راه كان ملتمس هذا الصباح من السيده الوزيره من اجل دعم اقتناء شاحنه باش المريض تبدا تمكن باش تجيب النفايات ديالها ما يبقاوش تما ويجيو هنا المركز لان كيفتشوها حتى ملي دخلنا راه ما كايناش حتى ريحه حتى كنقربوا للسيده، وهذا راه مكتسب، وهذه راه وقت الحراره، هذه وقت الريحه الحمد لله راه ما كايناش. وهنا كنحيي الناس اللي وقفوا ورا المشروع. الاخ باعي الاعتبار جوانب متعلقه بالتدريب النفايات والجوانب الاجتماعيه. الاجتماعيه هما هذوك الناس اللي تخيار كانوا تيخدموا في العشوائيه وكانوا تيصوروا راسهم من هذوك الميخالات اللي كنقولوا، تيمشي ياخذ الميكات يجمعها تيباعها الزاج الميطال هذا حديد هذا كانوا كيدخلوا مساكن دون دازي. دابا هاد الشركه راه هيكلاتهم وخدماتهم هما اللي تخدمين معاهم وتيتخلصوا ودي زيكيبمون دو بروتيكسيون انديفيدويل هذاك اللي كتشوفهم مع ديال الماسك باش ما يستنشقش غازات السامه، بالكاسك الحمايه، بلي بوت اللي شفتهم قبيله في الزياره راه عندهم دي دوش ما نقولوش راه دي شارج. دونك سي بيرفيكسيونيل بارابور للسيتياسيون اكتويل. بالنسبه للانجازات في اطار هذا البرنامج على المستوى الوطني تم رفع عمليه جمع النفايات في المراكز الحضريه بطريقه مهنيه الى مستوى 85.2% حاليا، عوض 44% التي كانت قبل سنه 2008. 2008 هو سنه اعطاء انطلاقه لانجاز هذا البرنامج. توصلنا او حققنا الرفع من نسبه معالجه النفايات داخل المطارح مراقبه ومراكز التثمين واللي وصلت ل 62.44% من النفايات المنتجه مقابل 10% اللي كانت في 2008. كتشوفوا القيم الحمد لله راه غادا تبشر بالخير. بالنسبه للمطارح المراقبه كيف قال الخير قبيله قال لك واش مطارح مراقبه، راه كانت لا فيزيون مطارح صحيح داكشي اللي قال مطارح مراقبه لا فيزيون سي لا فالوريزاسيون دي بري فالوريزاسيون، يعني ما ندفنوش كلشي il faut pas offrir tout. Je confirme ce qui a été dit ce soir في une conférence, malheureusement on n'avait pas le temps d'intervenir. Alors en Europe, une directive de l'an 2004 interdit catégoriquement l'enfouissement de tout ce qui est organique. Malheureusement حنا النفايات ديالنا ما كتشبهش النفايات ديال البضاعه، هادشي راه ماشي جديد لكم. حنا عندنا لو طون ديميديتي طالع، علاش المواد العضويه القشور ديال الخضره والتساؤلات ديال هذا. كون كنطبق على لا ديريكتيف ديال 2004 ممنوع علينا منها كليا هذه ديال لوروب نفتحوا ونطبقوا ماده عضويه. وكان لي الحظ باش نزور واحد الوحده في المانيا اللي كتكلف بهذا العمل. كاينه فلوس كثيره خلاف مالي مرصود كبير ماشي اللي يطريو لا فالوريزاسيون. هما تجاوزوا هذا النقطه ما عندهمش هذا الكابين با سو بروبليم. المشكل طرا عندهم في هذاك الشويه هما ما عندهمش ماتير اورغانيك بحالنا. حنا ما كنا بزاف فيها الخضره وفيها الديسير، هما ما كنتشوف فيها البيتزا وفيها الكانيت وداك الشيء ناشف ماشي بحالنا. وهذاك الشيء كيقول لهم الاورغانيك فين تريدو سي قانون. تيخسروا تكلفه كبيره ما بقيتش عندهم مالوغوزمون هاد المونطون. علاش؟ كيديروا واحد المعالجه حراريه لان الماده العضويه راه قابله للاحتراق، كيحرقوها في واحد الدرجه حراريه كبيره حتى كيولي كلشي مينيرال ويلونفيس وكيلونفيس كو لي زيليمون مينيرو يعني زيرو ماتير اورغانيك.
الحمد لله احنا ماشي دوله اوروبيه، احنا دوله ناميه، الحمد لله احنا فخورين بالانجازات اللي درنا ونتمناو نوصلوا لهادشي. عندنا انجزنا قلنا 25 نقطه حمراء ومراكز التنظيم، تمكنا في اطار برنامج هذا التاهيل والتصور عشوائي وخمسه محليين في دور الانجاز. انجزنا 44 مخطط مديري اقليمي لتسويق فيه المنزله المتماثله، 16 في طور الانجاز، 16 طور الانجاز وضع في طور اعلان طلب العروض، يعني لابيل دوفر. والصور اللي كتشوفوها تديكم واحد الصور ماهاش مزيان كيف كتشوفوا راه كاين تدخينه، كانت التدخينه تاع الناس اللي راه غيكونوا شافوا الدخان. وبغيت نقول لكم واحد القضيه ديال لا ميزون فو ديال لي شارج اللي كتشوفوها راه ماشي ديما لي غور اللي تيشعل، ماشي ديما داك السيد لو ريسيكلور اللي كيشعل، راه الزاج عندنا كاين في النفايات بس. وكل نفس وقيلا درنا اللوب ولقينا هاد الشمس وكتحرق لينا وطنا، راه غير داك الزاج مع الشمس كيزيد يسخن وكتشعل، راه ماشي ديما هادوك الناس اللي تيشعلوا هكا. وتا في لي كونتونور ماشي ديما هما، راه يوسيفي باش يكون الزجاج ولا بلاستيك avec des mailles واحد des courbes l'optique راه غادي يدخل rayon solaire il va s'amplifier كيعطينا كيدينا كيشعل هذا اللي كتبنا الحراره. اذا هذا القانون تعتمد على ثلاثه مستويات التطبيقات. المستوى الوطني كيتكلف اعداد مخطط المدير الوطني لتدبير النفايات الخطيره، دونك الخطيره اللي كيتكلف بها لو سونترال. المستوى الجهوي كيعد لنا مخططات المديريه الجهويه اللي كنت قبيله، النفايات الصناعيه والطبيه والصيدليه غير خطيره. وكاين المخططات المديريه العملياتيه والاقليميه، النفايات المنزليه هذه كيقوم بها المنتخب على المستوى الاقليمي او العملياتي. بالنسبه للنفايات الصناعيه والطبيه غير خطيره والفلاحيه والهامده والنهائيه، يعني هي المستوى الجهوي هو المستوى الثاني. كتلخص اهداف هذا المخطط: تشخيص الوضع الحالي لتسجيل النفايات مع تقييم اولويه تسجيلها. وهذا هو اللي قلت لكم ان شاء الله مجلس التسجيلها قريب ماشي كيدرجها لنا الفيديوز ان شاء الله ونتصدق لها، حنا شفناها معاهم قبل ما يدرجوها. غتكون من الجهات الاولى اللي غادي يعلنوا على وسويي راسيور ما كاينش شي اقليم ولا جماعه ترابيه في المغرب الان اللي عندهم دي شارج كلاس 2 كلاس 3 كاين غير كلاس 2. بالنسبه لمعالجه هذه النفايات الطبيه والصيدليه كاين بزاف ناس كتسائل، وهذا سؤال مهم. حنا اليوم في عرض، ولكن يسمحوا لي الساده المنظمين هادشي مهم جدا، حنا في عرض ديال النفايات المنزليه نقدروا نحسوا به، ولكن يمشي لكم بعض التساؤلات اللي مهمه بالنسبه. دابا بارفوا لما نعطي الاقليم كتلقى الدرك الملكي ولا نازل المنظمه تيوقفوا ان كاميون دو ترونسبور دو كوليكت دو ترونسبور دو ديشي على سويتين روكيت ديال دي سيتويان في ان كارتي ريزيدونسيال، علاش يقول له دير كلينيك ديال ولا لوبيتال ديال راه تيلوح لنا بيان سور ها ديبونسمون داكشي ديالو وهي راه طبيه غير خطيره هذا، ولكن تيلوح هي ما خصهاش تمشي لا ديشارج، ما خصهاش هاد لي ديشارج وهاد لي سيفي يوري هاد النفايات المنزليه او مماثله، هذيك راه ماشي مماثله، هي النفايات هي لا كلاس 2، لا كلاس 2 هي الطبيه والصيدليه والفلاحيه وهذا غير خطيره، والفلاحيه والهامده غير خطيره هو اللي مهم. اذا هاد النفايات اللي كتمشي ما خصهاش تمشي، ولكن فين كاين الاشكال؟ اللي كيوقف الكاميون وعنده دي كونترولور بو امبورت لا كاسكيت كو بورت هاد الكونترولور، حيت حنا عندنا الشرطه البيئيه حتى هي اللي كتحرك شويه في الجهه، من بعد نقدر نقول لك الدور ديالها او شنو المهمه ديالها. شنو تيجاوبك الناس ديال المجلس الجماعي اللي مكلفين بجمع ونقل النفايات؟ تيقول لك حنا راه تنوصلوا تناخذوا لو باك داك لو كونتونور اللي كاين في لي كارتي وكنقلبوه في الكاميون اكسيتيرا وتنمروا تنمشيو، راه ما تنفيريفي با. دونك حنا راه ماشي مسؤولين على هاد النفايات اللي دخلت. اذا فينا خصكم مراقبه على مستوى على السوس. هاد الناس ها شنو خصهم يديروا هما ديالهم. كاين التدبير المفوض، يعني كاين دي سوسيتي ديليغاتريس فريمون
بالنسبه لمعالجه النفايات. وصلنا لتفويض تدبير النفايات الطبيه الى تقريبا 5 شركات خاصه مرخص لها على المستوى الوطني. تاهم 87 مستشفى، اي حوالي 65% من النفايات الطبيه المخلفه في المغرب. ولا كاين تجهيز المستشفى بوحدات التعقيم وطحن النفايات الطبيه مع استغلالها بطريقه مباشره او تفويضها لشركات خاصه تعالجها. ولكن يستحسن الى معنا هنا الساده المنتخبون راه خص يحثوا رؤساء ماشي رؤساء جماعه، الا معنا منتخبون يعني رؤساء مجالس اقليميه او جهويه وجماعيه، خص يحثوا كل ما هو مستشفى، كل ما هو مستوصف الى ما غير ذلك، يعني les cliniques, les hôpitaux, etc., les centres hospitaliers en général, à sous-traiter la gestion des déchets, non de leurs déchets, à une société agréée. هذا هو الحل. بالنسبه للنفايات الخطيره عندنا 28 شركه مرخص لها بالنسبه للوحدات المتخصصه في الوقت بيان سور. بالنسبه للوحدات المتخصصه في معالجه وتدمير هذه النفايات، والان توجد حاليا 9 شركات مرخص لها لمعالجه هذه النفايات الخطيره على المستوى الوطني. اذا هذه لا فيزيون جلوبال اللي كنتو كتسال عليها الاستاذ. حنا مشينا هذه الرؤيه الاستراتيجيه الان ديال المغرب هو الانتقال من عمليه جبر النفايات والتخلص منها الى التدبير المندمج. التدبير المندمج اللي كيما من تقليص وذلك باعاده الاستعمال ديال السكاله، الفرز والتثمين، ثم ما تبقى يعني نفايات نهائيه هي اللي تستمر. سمحوا لي غادي نهضر شويه لان كاين معلومات هنا. هذا البرنامج الوطني لتدبير النفايات المنزليه والمجريه باش نواكبوه، لان خصنا ندعموه بوحدو راه غادي يبقى كيتعثر. باش ندعموه الوزاره دابا فكرات باش دير واحد المنظومات اللي تكلمات عليهم السيده الوزيره هذا الصباح وسماتهم سلسلات المنظومات، يعني لي فيليير دو فالوريزاسيون دي ديشي. دابا كاين لي فيليير منظومات متقدمه، يعني ما بقى لا والو، سي لي سيناتور يدوزو. بالنسبه للمحولات المحتويه على ثنائي الفينيل متعدد الكلور، يعني لي برودوي كي كونتيان لي بولي كلورو لي فينيل. كاين لي باتري ديال لي فواتور البطاريات، كاين لي فيليير محتويه على البلاستيك، يعني لي ديشي كوندونون ماتيير بلاستيك. كاين منظومات دي فيليير كي سون في طور لا ستركتوراسيون، à savoir les pneus usagés, les huiles industrielles usagères, les huiles alimentaires usagères, le papier également. بالنسبه للمنظومات اللي في طور دراسه واللي ماشي بريوريتير في المغرب لان ما عندناش بزاف ديال الديشي، هما توسكي ديشي ديكيبمون الكتريك الكترونيك او نفايات الكهربائيه الالكترونيه. البناء والهدم راه كتلاحظوا مرات تيمشيو ولا لي شارب اللي كنعرفوا دابا ما خصوش يمشي، وكاين تفكيك وتسميه السيارات. وفي هذا الاتجاه مؤخرا راه كاين واحد لا كونسلطاسيون لونسيال الوزاره، والحمد لله كتهم الجهه ديال هذا الملف ماشي الاقليم، لان دراسه وطنيه غادي تجي واحد الخبيره. هادشي كان بدا من لايف ديال لاجونس فرونسيز دو ديفلوبمون. سي اون استراتيجي بور فوار لي بوسيبيليتي دو فالوريزاسيون دي فييكول كي سون ان فان دو في، يعني السيارات اللي ما بقاتش صالحه للاستعمال، صافي مشى غتمشي لاكاس كيسكون فوا افيك. دونك هذيك سي با بريوريتير، مي حنا مفكرين فيها وغتبدا بارتي لا سيمين بروشين. عندنا اون اكسبيرت غادي من لايف دي واخدين دي رونديفو مع فرقاء اللي مكتبين هادشي كنا نديرو تجهيز الناط. البلديه ديالنا هي اللي كتصرى على لا ميزون فوغيا، الشرطه دارا كاينه ما غير ذلك. اسمح لي عندي 2 مينوت. وصلت للجهه شنو عندنا انجازات. هاد الانجازات اللي قلت قبل وطنيه، دابا اون في ان فوكس سيغ نوت ريجيون كي لا ريجيون ديال المغرب. اذا اولا كاين المخططات المديريه. هاد المخطط المديري اللي ما دارش ما عمرنا نشوفوا ان سي في ولا نحصلوا على الدعم من طرف وزاره الداخليه ووزاره البيئه. اذا بالنسبه لبني ملال راه تم الانتهاء من الاعدادي، هذوك مساهمات ماليه لا داعي لذكرها. بالنسبه للخنيفره تم الانتهاء منه. بالنسبه للخريقه هو في طور التحضير لاعلان طلب العروض، يعني الله نديروا لابيل دوف ونافوار un bureau d'études agréé ou un expert pour élaborer le programme. علاش كنقول لكم خنيفره il est très avancé. المخطط الاقليمي الازيلال il est en première mission, il est plutôt en deuxième mission. بالنسبه للفقيه بن صالح il est finalisé mais il y a un problème, le choix du site. وإلا ما كانش لو سيت راه il vaut rien le plan directeur، لأن le plan directeur تيعطينا une panoplie de sites, des propositions, il y a un large éventail de sites à proposer qui vont être validés dans l'étude d'impact. كتكون واحد اللجنة وتدير زيارة مدنية باش تقول لك هذا المكان المناسب اللي يمكن يكون هو. إذا
هذا الشيء بالنسبه للدراسات. بالنسبه لمراكز التمر والتسمين، بالنسبه لبني ملال راه كاين مركز وتحطات الانطلاقه ديال الاشغال ديالو في 26 اكتوبر 2017. شوفوا معايا في النفره تحطات الاشغال في 27 سبتمبر 2017. بالنسبه للخريجه المركز جاهز ولكنه غير مستغل. علاش؟ واعيين الى تريبيتار بانجاز ديال مراكز التحويل واغلاق بعض المطارح الاخرى بحال اللي درنا هنا في الاقليم ديال الخنيفره. يعني استصلحنا اهلنا وغلقنا كل من اكلموس ومريت وخنيفره. هذاك لو كازي اللي شفتو راه هذاك هو الكوطوار القديم، يعني كنسدوه وعاد كنحلو دي كازي كي ريبوند aux normes et standards internationaux en matière de préservation de l'environnement et de consécration du développement durable. ثالثا تأهيل المطارح تأهيل وإغلاق المطارح الحالية. بالنسبة للملال تطال الأشغال في 26 أكتوبر اللي فات 2017. بالنسبة للمطارح الحالية الخنيفرة ومريت وبالموزارة انتهت الأشغال في 2016. تم تسويق الغلاف المالي ديال 5.2 مليون درهم. دائما في هذا الاطار ديال تسهيل واغلاق المطارح العشوائيه لهذه ثلاثه جماعات شرعيات، يعني تم تسويق 5.2 مليون ديال الدرهم لجامعه الخنيفره في 2012 لانجاز هذوك المرافق اللي شفنا ديال استغلال المركز. هذاك لو بون باسكو داك الميزان القبان اللي تيعطيني فيها دخلنا ما كانش كاين. هذاك المرآة اللي شفنا ديال الصيانه تكنيك. دونك هاد المبالغ الماليه اللي تصدرت لي وكاين خريجه وزيره لي جون باس كيسكون انتريسي بار الخبره. وكنستغل الفرصه قبل ما نختم كنوجه الشكر الجزيل، كنشدد بهذا الشكر للجمعيه اللي جمعتنا اليوم في هذا اللقاء البيئي، وكنجدد الشكر لجميع الفرقاء الكل ما فيهم سلطات محليه وعلى راسهم السيد عامل صاحب الجلاله على اقليم خنيفره والسيد كاتب معهم وجميع الاطر العامله معها. كنشكر كذلك الساده المنتخبون، المجتمع المدني اللي حضر معنا، الناس ديال الاعلام اللي صراحه وجوج القديروس يواكبون جميع المبادرات اللي كنقترحوها وتتبقى تصالحها المديريه الجهويه للبيئه، وذلك من اجل نهوض الشأن البيئي على مستوى الجهه وخصوصا اقليم خنيفره، وارسال اسس من المستدامه بغيه تحسين اطار عيش الساكنه. شكرا على حسن اصغائكم والسلام عليكم ورحمه الله.